وَذَرُوا ظَاهِرَ الإِثْمِ وَبَاطِنَهُ إِنَّ الَّذِينَ يَكْسِبُونَ الْإِثْمَ سَيُجْزَوْنَ بِمَا سَيُجْزَوْنَ بِمَا كَانُوا يَعْتَرِفُونَ ۗ قال تبارك وتعالى ايضا يا ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تصاحب الا ولا يأكل دعاءك إلا لقي فقد قال تبارك وتعالى في شأن حبه بِهِ ومع شره مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون علي النبي يا ايها الذين امنوا